السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله أنا وسوسو نبي نسوي انبوكسينج، بس شيء بسيط كذي. 3 أغراض وصلتنا حبينا شنو نشارككم فيها. أول شغلة أنا بطلتها أوريدي. سألني الموظف قال لي أنت كل شوي جاينا يعني وأغراضك كلها صغيرة، فشنو الأغراض اللي قاعد تستخدمها؟ شوفك دائما تجينا لفت انتباه اني اجيب قاري، يقول دائما تجيب قاري تسوي رياضة الصبح ولا شنو ولا المهم ما سوالف. فبطلت له هذه، يعني قلت له هذه الاشياء اللي اطلبها، فبطلت له هذه. وهذه عبارة عن شو اسمه اللي تمسك الليت، تركبها بالطريقة هذه من هني بالقاري او بالمسدس مال البحر مال الغوص. لما تركبه كذي، انا صح انا قبل كنت مفكر بالطريقة هذه، توني ذكرت اني انا طالبها عشان كذي. هذه تربطها بالمسدس من تحت، وهني في فراغ، فما راح يحوش مجرى الصيخ مال المسدس، وتقدر تستخدمها وتربط الليت طبعا تحت هني الليت. الان هذا ينفتح كذي، فينحط الليت هني، ليت الغوص، وتسكر عليه، تيت عليه شوي، خلاص امورك طيبة. والله شيء جميل بصراحة. فهني طبعا هذه تيت عليها كذي بعد كذي، فلما تيت عليها كذي يا ما تسكر، هي حاليا قاعد تسكر. إذا تشوفون معانا هي كذي تتبطل، تمام. تيت عليها لين تسكر كذي، بعدين كذي خلاص تسكرت. لأن هني يعني بالكويت علشان تشتري قطعة نفس هذه ممكن تكلفك 7 دنانير، وهي تطلبها بدينار من علي اكسبرس مثبت ليت الغوص. فأفكار يعني لازم تستخدم أفكار، خاصة أنه يعني لما تكون عندك هوايات كثيرة. بسم الله صح والله ما شاء الله تبارك الله. حرجتيني والله أنا آسف. بسم الله ما قلت بسم الله. شنو في داخل؟ مايك. هذا المايك يبيعونه بمحلات الشحن. شحن مو شحن هذا مايك. حطينا بالتليفون، نسوي فيها عشان يحبه. حطينا كذي. شاري. حطينا كذي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم جمال علي. شنو اسمك؟ اسمي سارة. سارة شنو؟ سارة جمال علي. صح. تمام. قول الحين شنو؟ بسم الله. يلا. اذكروا الله يا جماعة. خلينا نشوف شنو اسمه. البنت الشطورة هذه الجميلة. هذا خيط دينيمة، طلبته تجربة. لازم يحتاج فيها. بصراحة نشوف ما يصلح انه يكون دينيمة، ما اتوقع. هذا هو المنتج، لكن ما اعتقد يعني تبي دينيمة خذ من الكويت احسن، لان كل الاشياء اللي طلبتها الخيوط اللي كذي انا طالب من عندهم تقريبا 5. كل الخيوط ما تصلح انها تكون دينيمة، راح استخدمها باشياء ثانية، لكن ما تصلح انها تكون حق المسدس مال البحر. وبس سلامتكم. هذا الأغراض.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا شوية أغراض نبي نبطلها معاكم. الغرض من الأنبوكسنج هذا خلنا نقول يعني أنا هدفي إن الناس اللي قاعد تتابعني المنتج اللي أنا شريته إما إنك تشتريه أو إنك تغير رأيك فيه بعد ما تشوفه قدامك، يعني بطل خلنا نقول. وأنا إن شاء الله في فيديوهات جديدة أنزل فيدباك مثلا عن التجربة مالتهم. يعني أول شغلة هذا الجلافز، هذا شركة معروفة مالت معدات أشياء كذي يعني. فالجلافز هذا بديل حق الجلافزات مالت الغوص، خاصة بالأماكن اللي فيها ميافر، يعني دائما الحجر أو الصخر يكون حاد فتحتاج شيء كذي يعني. والجلافز مال الغوص سعره تقريبا 5 أرخص واحد، فهذا نص دينار وبصراحة قوي. وحتى لو أنا أحس يعني لو أحط إيدي على ميفرة أو على شيء كذي ما يضرني. إذا مو حاب اللون هذا الأصفر في رمادي في أسود، بس يعني أنا هذا لقيته وخذيته. هذا بديل، لأن كل هواية ترى فيها بدائل تكون أقل بالسعر لكن تأدي الغرض. أنا هذا دائما اللي أفكر فيه، لأن الإكسسوارات بالعادة غالية حق الكياك أو الأمور هذه، لكن أنت تفكر وتخترع، مو كل شيء تشتري بعد. فهني المبدأ. السكينة هذه سك made in USA I think، كاتبين USA ما أدري made in وين، made in China. المهم هذه سعرها ب7 وموجودة بالموقع مال شو اسمه مشهور، موقع مشهور اسمه دايف أو سكوبا. هم ب7 وشحن بعد غير يعني سعرها 7 ولازم تدفع شحن. فموجودة عند الغانم مارين نفس السعر. كاتش هني انت. هذه نفس السكين. ما هذا السكين مو نفس السكين. بسم الله. هذا الرابع مالها. تمام كذي. نفس هذه. حلو وايد. بس كل يوم يحتاجها. سنينة يعني. يحتاجها. يعني تفاح. هذا يمكن ما نظيفه، لازم ننظفها أول شيء صح؟ صح. لازم يحتاج. ما قلنا بسم الله. نسيت. شنو هذا؟ المهم هذه هي. هذه بستخدمها حق هذا عشان أعلق فيه السمك. هذا يحتاج شوف. هذا يحتاج. قطيهم باب الزبالة كلهم. هذا هم حق السمك. هذه. قطيه بزبالة.
بالطريقة هذه، دخله بالسمكة، بعدين I think تسوي كذي، خلاص. وكذي هاي فأنها صعب تتبطل. لازم يحتاجه. يعني لما تنشد هي كذي، لما تنشد راح تنشد من النص، لما خلينا نقول السمكة تشدها فراح تشدها بالطريقة هذه. وبس سلامتكم. الحين هذا نقول بسم الله. بسم الله. نعم. حطينا فلين. ايه ليش؟ انا ما ادري. انا شنو الشيء هذا اللي حاطينه فلين يا سارة؟ اوه هذه الجامات مالت التليفون اللي انا طلبتها حق التليفون، وايد حلوة. بس هذه داخله شنو؟ ما في شيء. لا في يا بابا، هذه داخلة الجامة مالت التليفون هذه. احنا طالبين كم وحدة؟ 6. 2. لا هذه 6، 1 2 3، هني 1 2 3. المهم هذول يعني علشان لا يستغلونكم طالعين المحلات يبدلون الوحدة بدينارين، ممكن تاخذون 6 بدينارين من علي السوق او ارخص حتى يعني. هذا كله شنو؟ زبالة. نعم. والثاني اسمه الكبيرة. هاي يلا هذا نقول شنو؟ بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شنو؟ هذا مالت التلفون؟ لا هذه الليثات مالت الجاي. مالهم لا تدزين مالت جمال. اوكي قاعد تحركين الطاولة بابا، لا تدزين الطاولة. واو نايس I like it. وايد حلو هذه. بابا لا تلمسين الطاولة اوكي؟ قاعد تتحرك الطاولة، لا تلمسينها اوكي؟ هذه الطاولة لا تلمسينها. اوكي. هذا الليث الجميل. هذه اللي ينشحن. اللي ينشحن. نعم. اللي شلون شغله انا ما ادري. قاعد اسوي شوي. ما قاعد يشتغل. لازم نعيش. اوه نايس. هلو. سكرة. وايد احبه انا. ايوه وايد حلو. وايد. هاي الليتات 2. يس هذه حق هذا. شيلي ايدك عن الطاولة يا سارة. جمال الدين علي الحوالة بليز. شو ثانك يو. يسوي هذا. والحين دور الكبيرة. والله الكبيرة كني أعرفها يعني. خلنا عرفتها. الكبيرة هذه عبارة عن قاعدة حق القاري، كرسي حق القاري. لا تلمسين الطاولة قلت لك صح؟ لا أنا قولي بسم الله. بسم الله.
بلى، اسمه كرسي حق القاري. هاي وايد كبيرة. هذه ما ادري شلون راح اركبها لان طريقتها غريبة من هني، بس اعتقد ان لها طريقة. اوكي، هذه هي تكون مريحة اكثر من الاشياء اللي يبيعونها هني. والمنتج قبل في 3 بعد. نقول اول شيء شنو؟ بسم الله. بسم الله. هذه نفس تجي كانت تشوف هذا بالسنة. عيب ما يصير نقول ماما. نقول ماما. نقول ماما صح. هذا حق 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 جمال. لا، هذا علشان تيجي سارة كذي زين، بعدين تبطل حلجها لا لانها هي بالولة ونصيدها كذي. لا ما تستاهل. مال السمك هذه. اوكي بسم الله. صح، بسم الله. انا اسف. لازم يقول بسم الله 5. صح، لازم دائما نقول بسم الله. هذه يا طويلة العمر حشرات، يعني لها اكثر من استخدام. وشوف هذه. يعني انا راح استخدمها اكثر شيء حق البحر، هاي الاشياء. طلعت منها وايد 6 تقريبا. خلاص بابا مو لازم، احنا بطلنا واحدة، هم كلهم نفس الشيء. هذه نفس الشيء. هذا اخر واحد. آخر واحد. احنا نبي كيس عشان نجمع الزبالة. لا أدري. خلينا نشوف هذا اخر منتج. قول بسم الله. بسم الله. آخر واحدة. أوكي. شنو؟ هذا مرابط صغيرة، هذه حق السنارة، حق السنارة. تلزق السنارات ببعض يعني، لأن أغلب القطع تكون لما تكون السنارة أكثر من قطعة فممكن تلف هذا عليها. بسيط الطريقة هذه، تحطه من هني تسكره. قوي والله بصراحة، قوي. شوف، وبسيط بنفس الوقت. تقدر تطبخ فيه وتقدر تشرب فيه وتقدر تسوي فيه أي شيء. أنا عندي واحد ثاني دائما أطبخ فيه اندومي، وحتى تقدر تسوي فيه شاي. أي شيء تبي تسوي فيه، أي تحتاج ماء حار ينحط على النار وعادي، وبعدين ما يتم فيه ريحة بعد الغسيل. هذا الثاني. الثالث هذا المنتج من علي اكسبرس. قول بسم الله. بسم الله. عشان في داخله نبطله. اوكي، هذا هذا المغش حق السيارة، حق ليتات السيارة. ينظف او يلمع ليتات السيارة لان احيانا يكون فيها ضباب، فينظفهم ونصور لكم اياهم ان شاء الله قبل وبعد بفيديوهات قادمة. والثاني الثاني بسم الله. بسم الله. صح سارة، ما قلت بسم الله. الثاني هذا شنو هذا؟ بروشز حق البدل الرسمية. هذا ما اسمه. هذا مالي، هذا حق سارة. هذا حقي ان شاء الله بعدين. وهذا الثاني شنو؟ ثاني بسم الله. بسم الله اللي ما نعرف شنو. نعرف شو اسمه. مكتوب جمال.
إيه. يعني حق جمال. اوكي هذا شريته ليش؟ هذا شريته عشان عندي مسدس بحري، مسدس اقدر اثبت، وايد مهم بصراحة، اقدر اثبت الليت بهذه الجهة، ليت الغوص، واقدر اثبته ها طبعا يتبطل كذي، واقدر اثبته من هني، اثبته كذي، احط الليت هني، بحيث انه لما اكون بالبحر يتم ثابت بالطريقة هذه. بصراحة شيء جدا مفيد. شغلات بسيطة دائما الاكسسوارات تحصلها بعلي اكسبرس باسعار تكاد تكون يعني ولا شيء. والثاني اعطيني هذا، جزرتيها الثاني. بسم الله. بسم الله. اصبعي بابا. بسم الله. الله. شنو اسمه عشان نشوفه؟ نشوف شنو اسمه. شوف شنو هذه مناظر حق شنو؟ القاري. حق القاري مو؟ يس. اشكالنا جميلة. شوف. خلي يشوف هذه الصورة. هذه الصورة وننزل لكم اياها ان شاء الله على التجربة. هذا بعد شنو؟ بسم الله. بسم الله ما شاء الله يتذكرين. بسم الله. بسم الله. بطلع كذي. شوف شنو السالفة هذه يعني، كلها كذي كلها كذي. شنو هذه؟ اوكي نفتح. زين انه ما قصيناه. شي اسمه حلو. كذي اسمه. اوبا لا وايد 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 حلو. هذا مات البحر. هذا مو حق البحر، هذا مال والله كنا مال البحر بابا، لانه ثقيل مو خفيف كلش. كذي تمام. طبعا خامته شوي ثقيلة، مو حق الشمس. انا بصراحة خذيت حق الشمس، بس الظاهر اني راح استخدمه بالشتاء. وايد حلو. وبس يعطيكم العافية. ان شاء الله كل فترة نسوي لكم انبوكسنج نفس الطريقة هذه، اشياء بسيطة بس نحب ان نشارككم فيها، ممكن شيء منهم يفيدكم. يلا. وبس جزاكم الله خير وحياكم الله ومع السلامة. سوي كذي، سوي كذي، سوي حبتين. يا الله.